أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع.
يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع
يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم
جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع
يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع
يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم
جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء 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 اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء
اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء
اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء
اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء
اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء
اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء
اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء
اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء